السلام عليكم. النهاردة المحاضرة الأخيرة في المستوى الأول. تمام، لسه عندنا مستويات تانية إن شاء الله، بس النهاردة هسيبكم على حاجة لذيذة جدا جدا. هناخد تعريفات المصطلحات اللي احنا اشتغلنا بيها الفترة اللي فاتت. أنا تعمدت إن أنا أخرها للمحاضرة الأخيرة علشان أنا كل اللي يهمني التكنيك دلوقتي، وما كلكعش الدنيا وما نحطش بقى مصطلحات وأسماء وإنجليش ومش عارفة إيه وبتاع. بغض النظر عن اي مستوى تعليمي احنا فيه، التريكو طالما بندخل على النت، تريكو والكروشيه لازم نبقى عارفين مصطلحاته بالانجليزي. ليه؟ لان المواقع الاجنبيه هي اللي بتوفر دايما الباترونات الجديده وباترونات اللي مكتوبه. تمام، ده غير ان انا عشان اقرا الباترون لازم كويس جدا عشان اشوف الرموز بتاعته. علشان التريكو الرموز بتاعته في الباترون مش عالمية زي الكروشيه. تمام، يعني مثلا في الكروشيه لما بشوف الشكل ده عارفة ان دي سنجل كروشيه، او مثلا الشكل ده عارفة ان دي تشين. خلاص، لا، في التريكو المربع ده ليه معاني كتير. تمام، المربع ده ليه كذا معنى برضو. المربع ده مش كل ما اشوفه هروح اعمل بيرل ستيتش او غرزة مقلوبة، وده مش كل ما اشوفه هروح اعمل غرزة عدلة او الغرزة اللي من تحت. لا، انا لازم اقرا مفتاح الباترون او مفتاح الخريطة. تمام، كل باترون بيبقى ليه مفتاح. كويس كده. فاذا موضوع المصطلحات موضوع مهم جدا. اسمائها وتعريفاتها بالانجليزي مهم جدا ان انا اكون عارفاه. انا مش هقولك اقعدي احفظيه بقى وبتاع، بس هو بالممارسه هيجي معاكي. احنا اتفقنا ان الغرزه اسمها الغرزه العدله. تمام، بالاسلوب الدارج او بالكلام، او احنا عندنا في مصر يعني بنقول عليها الغرزه اللي من تحت. بقول من تحت من فوق، اتنين من تحت اتنين من فوق، تلاتة من تحت واحده من فوق كده. اللي هي اقصد بيها اللي من تحت، اقصد بيها الغرزه العدله ومن تحت. تمام، اسمها ايه بقى؟ اللي هي اسمها النت ستيتش. نت ستيتش، نت ستيتش دي بنشتغلها ازاي؟ كده زي ما اتعلمناها في المحاضرات اللي قبل كده، اللي هي باجي بدخل من ورا واخد لفة واطلعها من هنا وارميها من هنا. خلاص، الغرزة المقلوبة اللي هي بالاسلوب الدارج من فوق اسمها بيرل ستيتش. بيرل ستيتش ورمزها بيبقى بي، زي ما نت ستيتش رمزها بيبقى كي، لان الكي ان الكي ما بتتنطقش لكنها تكتب. فبما انها تكتب فهي اول حرف في الكلمه، فاحنا بناخد اول حرف كرمز للكلمه كلها، فعشان كده هي كي. تمام، خلاص. بنعملها ازاي؟ بيبقى فيه الخيط من فوق الابره كده، هي اسمها من فوق، وبدخل من قدام الغرزه مش من وراها، من قدامها. باخد لفة وارجع الخيط زي ما كان على اليمين، اقلبه من على الغرزة دي وارميه من على الغرزة دي. تمام، دي كانت الغرزة العدلة والمقلوبة، او اللي من تحت او اللي من فوق، او البيرن والنت ستيتش. تمام، زي ما اتفقنا برضو ان الشغل بتاعنا بيبقى ليه وش وليه ظهر. بيطلب مني ان لما يجي عندي ظهر الشغل اشتغل غرزة بشكل معين. دلوقتي انا اللي في وشي ده ايه؟ انا شغالة كده، بدخل الابرة من هنا كده، فاللي مقابل ليا انا ده الرونج سايد. تمام، لما اخلصه كله، لما اخلص السطر ده كله، انا دلوقتي خلصت السطر ده اللي كان ظهر الشغل في وشي انا. خلاص، دلوقتي ايه اللي هيجي في وشي؟ زي ما اتفقنا ان احنا بنبقى معلمين وش الشغل او ظهر الشغل بدبوس. كل واحدة هتتفق مع نفسها هتحط الدبوس فين. تمام، انا بالنسبة لي بحط الدبوس في الناحية الفرونت او في الناحية الامامية او في الناحية الشغل، وش الشغل، او الرايت سايد. اسمه الرايت سايد او وش الشغل. تمام، دلوقتي وش الشغل فين؟ هيبقى مقابل ليا انا، في وشي انا، يبقى انا كده هشتغل على وش الشغل. طالب مني غرزة معينة في وش الشغل يبقى هعملها.
لما تيجي في الرونج سايد يعني الجهة الخطأ او يقصدوا بيها ظهر الشغل. تمام، يبقى هنشتغل بطريقة معينة. طيب نيجي بقى نطبق باترون. الباترون ده التريكو زي ما اتفقنا بنشتغله زي الكروشيه، رايح جاي رايح جاي. بالتالي الباترون انا هقراه رايح جاي، مش هقراه كله في اتجاه واحد. تمام، يبقى السطر الاولاني اللي هو هنا ده اللي مش مكتوب رقمه هو سطر البداية، الكاست اون اللي احنا قلنا عليه قبل كده. تمام، بعد كده بعد ما اشتغلته يبقى السطر الاولاني هيبقى كده، وانا حاطط لي الرقم من هنا. في باترونات بتحط الرقم عند بداية السطر من الاتجاه اللي انا هشتغل فيه، وفي باترونات بترقم وخلاص. تمام، هتقابلي كل ده وهقولك هنقابل كل ده فين. حلو كده. طيب انا السطر ده هشتغله كده، وده هيبقى وش الشغل بالنسبة لي. خلاص، السطر الاولاني ده هيبقى وش الشغل بالنسبة لي. طيب هنا بيقول لي وش الشغل يعني رايت سايد، كله عبارة عن مربعات فارغة. بيقول لي لما تبقي في الرايت سايد وتشوفي المربع الفارغ اشتغليه غرزة نت. يبقى انا السطر الاول كله هشتغله نت ستيتش، كله هشتغله غرزة عدلة. طيب خلصته، هاجي على السطر التاني هيبقى كده. تمام تمام، يبقى هشتغله من هنا. طيب السطر التاني كله مربعات فارغة، هنا المربعات الفارغة معناها نت ستيتش؟ لا، انا لما رحت على السطر التاني بقيت في ظهر الشغل. طيب تعالي نشوف كده وصف ظهر الشغل. ظهر الشغل بيقول لي ان المربع الفارغ كله بيرل ستيتش. شفتي بقى ان رموز التريكو مش ثابته او مش واحده، لازم ابقى ماشيه ومتابعه مع الباترون. انا الى يومنا هذا مع كل سطر برجع لمفتاح الخريطه، لمفتاح الباترون. تمام، بقى اشتغل يبقى سطر عدل سطر مقلوب. تمام. طيب نيجي بقى للسطر الثالث اللي هو هيبقى كده، اللي هو انا هعد واحده. ده سطر ده وش الشغل، السطور الفرديه كلها هتبقى وش شغل، مفيش ما يمنع اطلاقا ان انت تكتبي لنفسك هنا السطور الفردية وش الشغل او رايت سايد. السطور الزوجية ظهر الشغل يعني رونج سايد، برضه عشان ايه للتذكرة كده لما تلاقيها في وشك. تمام. طيب انا دلوقتي هروح على سطر فردي، السطر الفردي عندي رايت سايد رايت سايد. طيب السطر الفردي عندي اول غرزة مربع فاضي، مربع فاضي في المربع فاضي اهو في الرايت سايد نت ستيتش، يبقى اول غرزه نت ستيتش. تمام. الغرزه الثانيه مربع في دايره مصمطه، هعمل ايه؟ طيب انا لسه في الرايت سايد عند الدايره، عند المربع ابو دايره مغلقه، هشتغلها ايه؟ بيرل ستيتش، هشتغلها غرزه مقلوبه. عايز تركيز؟ طبعا طبعا عايز تركيز. تمام. الغرزه اللي بعديها نت ستيتش، اللي بعديها بيرل ستيتش. ممكن جدا تقعدي تدرسي الباترون الاول وتكتبيه عندك، يبقى السطر الاول والسطر الثاني عدل ومقلوب. ابتداء من السطر الثالث هعمل واحده نت، واحده بيرل، واحده نت، انا بكتبهم هنا اهو، واحده نت، واحده بيرل، واحده نت، واحده بيرل، وبعد كده 2 نت، وبعد كده 1 2 3 4 5 بيرل، وبعد كده 3 مثلا نت. تمام، واشتغل واركز وانا بشتغل كويس جدا. تمام، زي ما بنعمل في الكروشيه بالظبط، يعني هو ما فيهوش اختلاف غير انه جديد عليكي فقط لا غير. صدقيني مع التدريب ومع التمرين الموضوع هيبقى اسهل. انا جايبه لك باترون واحد. تمام، في عدد لا نهائي من الباترونات اللي بالشكل ده. طبعا الغرز دي تنفع مع سويترات، بلوفرات، جواكت، سكارفات، مع شرابات، مع اي حاجه. تمام. طيب انا اجيب الباترونات دي منين؟ من موقع الكنز في عالمنا اللي هو بن ترست. بن يعني دبسي،
اهتمامك. بنترست، دبسي الصور اللي انت بتحبيها. الموقع لو فيكم حد مش عارفه يعني هحط لك اللينك بتاعه. وتدخلي وبس تكتبي knitting charts. تمام، هتلاقي بقى عدد، ولما تفتحي واحدة هتلاقي تحتيها في صفحتها في كتير، وهكذا هتشوفي بيبقوا حاطين صورة الباترون وصورة الغرزة بعد ما اشتغلوها. تمام، فتقدري تقرري الغرز دي عجبتك ولا ما عجبتكيش وتبدأي تطبقي. تمام، الفترة الجاية هنشتغل على تطبيق الباترونات. زي ما انت شايفة كده، الغرز اللي موجودة في الباترونات هي البيرد والنت، العدلة والمقلوبة، العدلة والمقلوبة. اذا انت مش محتاجة اكتر منهم في الوقت الحالي عشان تطبقي عدد لا نهائي من الباترونات. دلوقتي انت في ايدك كنز، خلاص لو فرطتي فيه خلاص. المقولة بتقول use it or lose it، يا تستخدميها يا هتفقديها. الفكرة لو طبقتيها في حياتك هتفضل معاكي على طول، لو اهملتيها وسبتيها هتفقديها الى الابد. بالظبط اي حاجة جديدة بنتعلمها لو ما مارسناهاش كتير انسيها خلاص هتروح منك. اما لو مارستيها كتير انت بقى في ايدك كنز هيطلعك من حاجة لحاجة لحاجة، وفي الاخر هتبقي موسوعة، انت نفسك هتبقي موسوعة. اتمنى لك التوفيق، واتمنى ان انت تطبقي كتير كتير كتير، واتفرج على تطبيقاتك، واشوفك على خير في المستوى الجديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.